اليوم راح نديرو لاباط فايتي. لاباط فايتي راح نديرو الكميه كبيره، لا غروند كونتيتي، ما نديروش كميه صغيره، نديرو باش نديروها في كونجيلاتور، باش نوجدوها، باش كي تحبي طيبي حاجه بلاباط فايتي تكون عندك واجده. حنا واش راح نديرو كيلو فرينه، نسحقو كيلو فرينه. كيلو فرينه نعمرها قدامكم بالكيسان باش نعرفوا شحال من الكاس. وشنو الكاس هذا؟ ممسوح، تعمري كاس، تعمري كاس ممسوح. نديرو واحد، هذا الاول مسحتوه، واحد باش نعرفو واش كيلو شحال فيه، دائما نمسحو هكايا. زوج، هذا الثالث، هذا الرابع كيلو فرينة، هذا الرابع، هذا الخامس معمر نمسحو هكايا باش ما نغلطش في الميزان، هذا الخامس، هذا السادس نعمروه، هاو السادس نخدمو هكايا، هذا الكاس السادس، هذا الكاس السابع، هاهو كيلو فرينة يعطينا 7 كيسان. 7 شويه ماشي معمر مليح، عندنا كيلو فرينة يعطينا 7 كيسان هذو تاع 25 سنتيلتر، شويه. السابع ما تعمرش مليح، ماشي واحد مغرفه واحده باك خاصه. هذا هو الكاس السابع. واش نديرو له؟ هذيك الكيلو تاع فرينة واش نزيدو لها؟ نزيدو لها فنجان صغير تاع لاتاي تاع الزيت، فنجان صغير تاع لاتاي تاع الزيت، ولا فنجان صغير. نزيدو لها مغرفة تاع ماكلة تاع السكر، مغرفة تاع ماكلة تاع السكر، نعمرها قدامكم تشوفوها، مغرفة تاع ماكلة. نزيدو لها مغرفة تاع الخل، مغرفة تاع الخل، الخل الابيض ولا القهوي اللي جا، مغرفة تاع الخل. ونزيدو لها شويه ماء. الماء كي نديرو في لاباط فايتي لازم نديروه داخل الماء باش يذوب. نديرو مغرفه تاع قهوه صغيره، خاطر سالي وسكري، نديرو مغرفه صغيره تاع الملح، نفرغوها هنا داخل الملح داخل الماء. لازم الملح تخلطيه داخل الماء باش يذوب، باش ما يخسرلكش لاباط. الملح ديريه هنايا، خاطر تقدري اي لاباط تقدري ديري بها سالي. ووجدنا لاراب نسحقوها اون بعد لاراب، ونوجدو 500 غرام تاع لا مارغرين فيتاج، هذا اللي ندير بها الفيتاج باكي، هذا نستعملوهم بعد ماشي دوكا. حنا دوكا واش نديرو؟ ندخلو هذاك الزيت والملح الزيت والسكر والخل نخلطوه ونشمخوها بالماء. نحكو شويه هذاك الزيت اللي داخل الفرينه، نحكوه شويه نبسوه، نحكو هكا مليح. لازم تحكيه شويه هذاك الزيت تاع هذيك الزيت اللي درتيها لازم تحكيها شويه مع الفرينه. قلت لكم كيلو فرينه، فنجان صغير تاع لاتاي تاع واسمو تاع الزيت، مغرفه كبيره تاع ماكله تاع السكر، ومغرفه صغيره تاع الملح، ومغرفه تاع الخل. ومن بعد داك الماء شفت درت لكم داخل الماء، نبدا نشمخ دوكا في لاباط تاعي، ما نديرش على جهه، ندير مع الاول نص هذا الباب اللي يدخل، درت النص مع الاول. من بعد نشوفو شحال تكون الماء، نزيدو لها شويه، نخلطوه مليح هذاك الملح داخل الماء، نزيدو لها شويه. خاص تفرغي الماء غير بالعقل، ما تفرغيش على جهه، خاطر ولا شمختيها بزياده تخرجك مشمخه، تخرجك جايه ماشي مليحه هكاك. هذاك الكاس رانا درناه، الكاس تاع الماء درناه، نزيدو لها الكاس، نزيدو نعمرو نص كاس واحد اخر، خاطر مازالها مخصوصه. زدنا عمرنا نص كاس، نفرغو بشويه ثانيت، نخلطوها، نزيدو بشويه الماء،
انا لاباط فيتي نحب ندير كيلو نقسمها على 4 ولا على 5 خطرات، نزيدو لها شويه تاع الماء. هاك نص تاع كاس ثاني انا زدتو، درنا كاس ونص. دوك نشوفو ولا نزيدو لها مازالها مخصوصه. نزيد نعمر نص كاس واحد اخر. ها زدت عمرت نص كاس واحد اخر، نفرغ بشويه ثانيت. الكاس ونص درناه، خاطر الفارينه ما تسحقش بزاف في الماء، لازم غير بالعقل. متقدريش تشمخي على جهه، كيخصك شويه تقدري تزيديلو، بصح ولا جاتك جاريه متقدريش تزيدي لها. مازالها شويه ناقصه، شويه يابسه، نشمخوها مليح. نزيدو لها شويه ماء، معناتها كاس ونص درناه، وهذاك النص واحد اخر رانا زدنا شويه منه. ندخلو كاع ديك لاباط بيناتهم. انا عندي البيتران بصح ما نخدمش بالبيتران، على جال هذوك اللي ما عندهمش، توجو نعاود ونقول اللي ما عندهمش البيتران لازم نخدمو عليهم. خلاص هكايا شحال كلات قريب 2 كيسان تاع ما. دوكا نلحي كاع الدوزان هذو باش نفرخها ونقلب. نعجنها شويه قدامكم، ما تعجنوهاش بزاف. نعجنوهاش مليح، غير شويه برك. هو هنا في البلون دو طرافاي. ندخلو كاع هذيك الفارينه في داخل الماء. نعجنوها كامل، نسقموها شويه. دخلي كامل هذيك الفارينه تخلط لصقيها كامل. هكذا كلات لنا قريب 2 كيسان تاع الماء. كيلو فارينه شويه برك من الكاس الثاني اللي في الظل. نعجنوها شويه ونلموها. نعجنوها كامل هكذايا. نلم كاع على هذيك لي زانغريديون يدخلو كاع كيف خاطر لاباط تاع فيتاج، لاباط فيتي متقدريش تخرجيها بزاف العجينه مشمخه مليح. نعجنوها هكذايا كامل. نزيدو لها غير شويه ماء ماشي حاجه. شوفوا هذاك الكاس الثاني اللي زدناه، هذاك الكاس الثاني نزيدو غير شويه، معناتها درنا لها قريب 2 كيسان. نزيدو نشمخوها هكا شويه. ومن بعد نلموها كامل هكذايا. ومن بعد واش نديرو كي نسقموها كامل ندخلوها نعدلو كيف. شوفوا ما جاتش مشمخه مليح، جات سوا برك. دوكا نغطوها بالبابيي سورفيليزي ونخلوها. هي كي لاباط فيتي كي تخدميها بغرضك، عندك الوقت لها كامل بغرضك تخدميها. هذيك الفارينه هذيك لاباط كل ما تقعد كل ما تجيك الخدمه سهله. ومن بعد ولا كنتي مزروبه نخلوها نص ساعه، لازم تستناها نص ساعه. دوكا انا نخليها نص ساعه، ومن بعد كي تقعد نص ساعه نعاود نولي لكم. هاي لاباط بعد ما ارتاحت. بون هذيك لا مارغرين 500 غرام هذيك تاع التوريق، هاني جوزتها في لاراب باش نربح الوقت. جوزتها في لاراب. هذيك الباكيت تاع 500 غرام. دوكا هاي لاباط اللي درناها قبيله. شوفوا كي ارتاحت كيفاش ولات. شوفوا كي ترتاح تبان تولي سوا برك. لو كان تشمخيها بزاف من قبيله تولي كي بزاف جاريه، بيك شويه يابسه. كي ارتاحت ولات طريه. شوفوا طريه. دوكا نتاعلو لاباط، نفرغو الفارينه ونحلو لاباط، نحلوها هكذايا مدوره.
شوفوا كي تصطفى كي ترتاح شويه لاباط وتجيك ساهله في الخدمه تاعها، تحليها كيما تحبي. انا توجو نعاود نقول لاباط فيتي مليح واحد يوجد كيلو، كل ما تقعد في الكونجيلاتور كل ما تعطي نتيجه خير. كي ديريها فم تاع رابيد شويه خصتها حاجه، كي توجديها هكايا تجيك مليحه تجيك شابه. بعداتيك نفرغو كاع هذيك لا ماركارين نفرغوها هكا في لاباط، نفرشوها كامل هكذايا، نفرشوها كاع على الدائرة تاع العجينة هكذايا. من بعد تيك نروليو هكذايا، ترولي هكذايا باش ديك لاباط تدخل كاع داخل العجينة. نزيد نغلق منه، نغلق هكذايا ونغلق هكا في الطرف. من بعد ندورها هذه الجهه تاع البلياج دائما تكون من جهه اليمنى نتاعك، هذه الجهه تاع البلي تولي منا. من بعد نحلوها هكايا، تحليها هكايا مع الاول، ومن بعد ديريها شويه باش تزيدي لها شويه في العرض، خاطر راهي صغيره هنايا، تزيدي لها شويه في العرض. تجي خدمه سهله منظمه، لازم تزيديها شويه في العرض. من بعد تعاودي تردي هذاك البلي تاعك، ترديه من جهه يدك تاع اليمنى، تحليها توجور هكايا. نزيدو لها شويه منا، نزيدو الحمل، ندوروها هكا شويه، نزيدو لها شويه خاطر كبيره هكايا. هكا توجو كي دوريها هذيك الجهه تاع البلي تكون من الجهه تاع اليمنى هكذايا. تسقنيها من تحليها شويه وتغلقي هذاك البلي راه من تغلقي هاك وحده من وتغلقي وحده من بعد تيك تخدميها هكذايا. هذا يقولوا دوبل، معناتها دوبل شغل كي خدمتيها شي خطرات، كي ديري لا بوزيسيون هكا تخدمتيها شي خطرات، تعاودي توجو هذاك البليي تعاودي ترديه من جهتك، من جهه اليمنى تاعك تاع يدك، تعاودي ترديها منا، تزيدي تحليها فوقها هكذا. درنا دوبل معناتها شي خطرات، حنا نديرو 3 فوا في زوج تولي 6. نزيد نحلوها. لو تخلي لاباط تاعك ترتاح شويه تصطافي تجيك الخدمه ثاني سهله توجور. بصح انا ما نستناش نخدمها ديريكت، ما نخليهاش ترتاح، هي كون ما تريح لاباط كون تجيك سهله توجور هكايا. نزيدوها شويه هكا من العرض، نزيدوها شويه منا، نعرضوها شويه ونحلوها هكايا. خاطر لاباط ما خليناهاش دوكا ترتاح، انت كي تخليها ترتاح هكا 10 دقايق تجيك ساهله هكايا توجور هكا. نزيدها شويه، نزيد لها هكايا تطوي الفوق، نزيد نبليها ثاني كيما قبيله، نزيد لها شويه نعرضها هكايا نطفيه ساهله وتبليه خطره هك خطره هكا وخطره هكا، معناتها هذا الدوبل، معناتها هذا شخطرات تاع قبيله وشخطرات تاع دوكا هكذا تولي 4. توجور هذاك البلي ترديه من جهه تاع يدك اليمنى،
تزيد ترديها، نزيد نحلوها تخوازيام فوا. كل ما حليناها خطره درنا لها الدوبل، خطره تولي زوج وخطره تولي زوج، معناتها هي 4. دونك هذه الاخيره، هذه هي الدور الاخيره، خاطر لاباط العجين المراقه لازم نخدموها 6 خطرات. دونك راح نخدموها 3 خطرات، كل خطره نديروها الدوبل، معناتها 3 في زوج 6. دونك اللي حبت اللي عندها الوقت وعندها باش تجيها خدمه سهله، يفو ميو كل ما تدور تخليها ترتاح 10 دقائق، تغطيها بالبلاستيك، تغطيها بالبلاستيك وتخليها ترتاح. تخدمي حاجه اخرى تعاودي تولي تحليها. ولي انا باش كان فين نوريكم حبيت نحلها ديريكت، نزيد نحلها تخوازيام فوا. حليناها 10 خطرات، كل خطره درنا لها الدوب، فهمتكم؟ 2 في 4 درنا 10 خطرات. دونك هكايا توجور تحلها كيما قبيل. نزيد لها شويه في العرض، توجور هذيك البلي يكون من جهه اليد اليمنى. نزيد لها شويه في العرض هنايا، ما حبيتش نقلبها باش ما تلفلكمش. نزيد لها شويه في العرض توجور، هي كي ترتاح لا تجيك سهله. انا ما خليتهاش تستعفى، حلي حتى لليه. هكايا تحلي توجور هذاك البلي يكون من جهته هذه. نزيدو شويه في العرض، نزيد شويه من شويه صعيبه كيما تستوعب، كي ما ترتاحش لاباط. تحليها هكا توجور، طريقه سهله ميم المبتدئات تقدر تخدمها، اللي راهي تتعلم. واش نو بروميير فوا كي تبدي الخدمه تحسينها شويه واعره، بصح هي ماهي واعره. توجور تزيدي شويه في العرض. الوغ لا كي ديري لا كونتيتي صغيره تجيك سهله. انا نحب نخدم بالكيلو هكايا. نزيدو شويه في العرض واللي يجي. هكايا زدنا لها شويه في العرض. البلاصه هذه ضيقه شويه، زدت لها مليح في العرض. نورمالمون فاهمين، فهمتكم كيفاش تخدموها. نعاود نردها كيما كانت، نزيد لها شويه. هكايا نعاودو نبليوها كيما بلينا الاولى والثانيه. هذه هي الثالثه، قلت لكم 3. ها هي وحده من، ها هي وحده من. هذا الدوبل يقولوا له، هذا الدوبل. في عوض نخدموها 6 خطرات، حنا نخدموها 3 خطرات. 3 خطرات كل خطره بالدوبل. نعاود نديرو هكايا ونعاود هكا. من بعد هاتي كنخلوها تستراح. من بعد هذه حنا نقدروا نزيدو لها شويه هكايا باش نقطعوها على 5 خطرات. نزيد لها شويه، ما نحطوهاش خلاص، نخلوها تستعفى. من بعد نقطعوها، تقطعيها هكذايا. نزيد لها شويه باش نقطعها على 5 خطرات. انا نحب نقطعها على 5 خطرات. نزيد لها شويه هكايا. خلاص سي بليي، سبيس درناه سي بون. هكايا دوكا حنايا توجد هاك البلي وقعد هكذايا. دوكا حنايا نقطعوها على 5. 1 2 3 4. انا حبيت نقطعها على 5 خطرات، على 5 نزيد لها شويه. خاطر كيلو انا نحب نقطعها على 5، نخدم بها 5 خطرات، نخدم بها كلش. هكايا نقطعها على 5. 1 2 3 5. نقطع 1
شوفوا كيفاش نخرج البليه، شوفوا كيفاش خرج، شفتوا كيفاش خرج الفويتاج. ونزيدو نقطعو الثانيه، شوفوا كيفاش خرج الفويتاج. ونزيدو نقطعو الثالثه. الله يبارك، شوفوا شحال خرجوا لي بات، شوفوا شحال خرجوا شابين الفويتاج. ونقطعو الرابعه، شوفوا كيفاش خرج، شوفوا شحال خرجوا لنا 5 والله يبارك كبار. شوفوا شحال خرجوا لنا، 1 2 3 4 و5، خرجونا 5 قطعات كل وحده واش ديريها. شفتوا شحال شابين؟ ولا عجبتكم لا فيديو ما عليكم غير ديروا لايك مع الفيديو هذا ان شاء الله. ابونيفو في هذه لاشين ان شاء الله مع الفيديو هذا اخر ان شاء الله.